اخويا كنت عايشه في كازا، كنت عايشه مع الوالده ديالي، وكانت الوالده مسكينه مريضه بالدياليز، وكنت عايشه انا وبنتي. وجا ولد عمتي جابني عنده، قال لي يلاه تعيشي معايا انت وبنتك. ملي عشت انا ويا الدريه كان يتعامل معانا زوين، ولكن اليامات الاخرى ولا دايرني كي الخدامه، ولا كيضبط عليا، ولا كي قال لي جري على بنتك، شد صيفطي بنتك عند باها وبركيتي. قلت ليه لا ما نقدرش نجري على بنتي، والبرك انا اللي ما بغيش ليا بنتي ما عندي من ندير به. صافي هو يجري عليا، ملي جري عليا بدا يتهدد عليا وبناته المعيار والسبن، وجاو هاجمين عليا في الخدمه. تجا عولد خالتي مسكين في الصباح، قلت ليه مالك اخويا، قال لي راه كاين وها كاين وها كاين. صافي مشيت بركت عند واحد السيده في القلعه عندهم جارتهم، بركت عند انا وبنتي وداكشي، مشاو تيتهدوا عليها، قالوا لها جيتينا حجرتك ثقيله نجيبوا لك البوليس. علاش شاداها؟ مشيت مع ديك السيده، مشيت عند سيده اخرى بركت عندها حتى هي نفس المشكل. صافي غدا انا وبنتي جيت صوميك، تميت غدا وانا نتلاقى مع حيريه مالكي عندي قني، بديت تنبكي. قلت لي اخويا عطر عليا وعطر عليا وعطر عليا، عطاني النمره ديالو خالتي، عيط لها قالت لي جيبي بنتك وجي. صافي بقيت باركه عيد كبير، جري عليا قبل من العيد الكبير انا والدريه. صافي جيت عند خالتي هنايا، صافي المعيار والسبان وداكشي، جاو ديك النهار مهجمين هنايا، انا ما كايناش في الخدمه، جاو مهجمين هنايا هو الراجل ومرتو وبنتو الاخرى وبنتو راجل بنتو. علاش؟ باش هاد السيده تجري عليا، ما بغاونيش نبرك عندها. علاش؟ وما عرفت اخويا سولهم هما هادشي اللي كاين. بغيت اما يعني وحوايجي اخويا ديال امي الله يرحمها. صافي هادشي اللي بغيت. صافي جاو هنايا بركو يسبوا المعيار، حاشاك ما نقولش لك شي كلام ما تيتقالش. صافي حمزه فايق غادي لخدمتو، جيت سميتو، جيت لميحه غادي، فخليتو ناعس انا ومشيت للخدمه. تعيطوا لي في التليفون قال لي راه اللي كاين واللي كاين، هبطتي انت وراجل بنتك بثلاثه الطوموبيلات دورتوه. صافي هي هذيك شدوه ضربوه لظهرو، سبعات الغرزات اللي داير لظهرو، هادشي كلشي على قبلي اخويا. وصافي وتيتهدد عليا دابا، وانا مشيت درت شكايه. علاش كنطالب هاد الشكايه؟ على قبل حوايجي وياخذ ليا المخزن حقي. درتها في المحكمه عند الوكيل. صافي هادشي اللي كاين اخويا، ودابا كيتهدوا عليا وباغيني، قالك حالف تيدي ليا الدريه، قال لي حالف تنسطيك وندي لك الدريه. هادشي اللي كاين، كنطالب بحقي، وبغيت ربي ياخذ ليا حقي ويبين ليا حقي خويا. هادشي اللي كنطالب، ونطالب جلالة الملك ياخذ ليا حقي ويشوف هادشي اللي طار لي انا والدريه.